دكتور يعني احنا شفنا اليوم مع ارتفاع درجات الحرارة يعني خلال الأيام الماضية يعني تأدت إلى وفاة حتى يعني شبان. شفنا أنه هناك شاب توفي بسبب ارتفاع درجات الحرارة. اليوم من بين أكثر الفئات المتضررة هم فئة المسنين. كيف يعني هذه تؤثر درجات الحرارة على هؤلاء المسنين وخاصة ذوي الأمراض المزمنة؟ Bonjour et Sabah al-Khair, mais merci encore pour l'invitation dans votre chaîne. Alors je suis là, je suis spécialiste des personnes âgées. Je suis dans votre chaîne pour parler des personnes âgées. Et on parle, c'est-à-dire نتكلموا اليوم على ارتفاع درجات الحرارة وتأثيرات عليها على les personnes âgées. Et surtout les personnes âgées fragiles et polypathologiques وعندهم أمراض مزمنة. وكاين d'autres individus aussi, comme les enfants, les nourrissons, qui sont aussi sensibles à l'augmentation de la température. Et l'augmentation de la température qui تكون pendant plusieurs jours d'affilée, c'est-à-dire une journée. Comme ça fait par exemple la canicule en France en 2003, ماتوا jusqu'à 15 000 في l'année 2003, parce que la température a plus de 35 pendant plusieurs jours. Ils mettent plus de 15 000 et surtout les personnes âgées اللي يكونوا وحدهم في الدار. علاش la personne âgée elle est très sensible à l'augmentation de la température? Parce que la personne âgée, dans sa particularité, c'est-à-dire quand elle augmente en âge, كلش عندها ينقص. الحس, la vue, l'odorat, le goût, tout ça. Et la soif aussi. Elle n'a pas la sensation de la soif. ما تحسش بالعطش كيما واحد نورمال ولا. Alors, et surtout les personnes âgées qui ont des pathologies chroniques comme le diabète ou le rhumatisme ou d'autres pathologies chroniques qui nécessitent une surveillance particulière ou des maladies cardiaques, ils sont plus sensibles à la température. وفيما يخص يعني المضاعفات الصحية اللي يمكن أنها تسبب فيها يعني ارتفاع درجات الحرارة، موجة الحر، ما هي المضاعفات الصحية اللي تترصد بكبار السن؟ الحاجة الأولى قاعدتك هي كون أبل لو كو دو شالور. لو كو دو شالور اللي يسبب له ارتفاع درجة الحرارة، التمبيراتور تاع الكور elle augmente et on a le coup de chaleur, ça peut être une urgence vitale وين يقدر يتوفى كما même un jeune وين يقدر même يعاني من هاد لا كومبليكاسيون. سي لو كو دو شالور. لو كو دو شالور سي اغمونطاسيون دو تمبيراتور. وكيفاش نعرفوا بلي لا بيرسون اجي باغ اكزومبل هذه عندها مضاعفات تاع ارتفاع درجة الحرارة؟ عندها لي سونساسيون تاع الكرون، فابلس جينيراليزي، فابلس ان غروند فابلس، ماشي يحس روحو فابل برك شويه باش ما يكون عيان فريمون كومبليتمون فاتيغي بارابور ا دابيتود، دي كرامب، تروبل دو لا كونسيونس، ما يوليش يعقل ويولي يهضر نيمبورت كوا تو سا. هادو دي سيمبتوم باغ اكزومبل كي يكون عندنا لا تمبيراتور نقدروا نقولوا سي اون رابور افيك لوغمونطاسيون دو لا تمبيراتور. وبالنسبة يعني للمسنين اللي يتناولوا الأدوية، هذه يعني تأثيرات أيضا درجة الحرارة عليهم؟ Voilà, il y a des pathologies chroniques, الأمراض المزمنة وين عندهم دي ميديكامون اللي لازم كي يكون درجة الحرارة مرتفعة يعاودوا يشوفوا الطبيب افون لوغمونطاسيون دو تمبيراتور باش الطبيب هذاك ينقص الى دابت كما يقولوا يسقم لوردونونس تاع المريض هذاك على حساب لا تمبيراتور. باسكو كاين باغ اكزومبل جو برون ليكزومبل تاع دو ما مير باسكو سي ليكزومبل كو جي ا لا ميزون، عندها دي ديريكتيك هادو ينحيو الماء كي يكون يتنفخوا رجليها ينحيو الماء. بصح كي تكون لا تمبيراتور ديجا لا تمبيراتور تنحي لك الماء، تزيدي تعطي لها الاخرين تزيدي تنشفيها بلوس. الو باغ اكزومبل في هاد الايامات سخانه باغ اكزومبل نقصت لها دواء لي ديوريتيك. هادو هما لي زادابتاسيون كيفو لي ديابيتيك اكسيتيرا لي بلان باثولوجي كوم سا و il faut adapter لي ميديكامون باسكو هادوك لي ميديكامون كاين لي ميديكامون وين يسهلوا باش ينحيو الماء من الكور. الو كي يكون عندنا لي تمبيراتور هكذا اوغمونتي توجور ننصح الناس اللي عندهم بابا ولا يماه كبير في لاج كي يكونوا عندهم دي ميديكامون هكذا قبل ما الاخر يديو لعند لو ميدسان بور كيل ارونج لي ميديكامون الى ادابت لوردونونس.